صباح الفل مساء الفل من اي مكان وفي اي زمان. انتوا دلوقتي يا جماعه في قعدتنا زي اي قعده صحاب، سواء كانت في القهوه في البيت شله مع بعض بنتكلم في حاجات كتير. عندنا عادات كتير، قعده كوره سواء كوره اوروبيه كوره محليه، عندنا كمان قعده ضحك وقعده لعب، عندنا قعده فانتزي، عندنا افكار كتير وبرامج كتير. الفكره كلها احنا قلنا بدل ما نقعد لوحدنا تقعدوا معانا. يا رب نكون ضيوف خفاف عليكم. معاكم رضوان مارك حبيب. ايه الاخبار يا جماعه؟ عاملين ايه؟ كله تمام؟ اخبار طويل كله زي الفل. انتوا عاملين ايه؟ زي الفل. ده انا كلام في الكوره كتير قوي النهارده. يلا نبدا. يلا بينا نتكلم على طول. النهارده دي اول حلقه احنا جايينها مخصوص برضو علشان ماتش الاهلي والزمالك. بالظبط، دي ما لقيناش فرصه انسب من كده ان احنا نبتدي القناه بتاعتنا. ماتش الناس كلها بتحبه، قمه كبيره، الجمهور العربي كمان بيحب الماتش ده، مش بس احنا كمصريين. قلنا من خلاله بقى نبدا بماتش الاهلي والزمالك، نتكلم برضو على كل الماتشات اللي عدت علينا في الاسبوع، سواء شامبيونز ليج سواء دوري انجليزي. برضو هنتكلم على ريال مدريد، بما انك مشجع ريال مدريد هنتكلم على الخمسه اللي خدتوها. احنا ابتديناها بدري قوي كده. بس خلينا نقول الاول ماتش الاهلي والزمالك. شفتوا الماتش ازاي؟ خلينا نبدا على لا بس دايما احنا يعني دايما الاهلاويه معروفين انهم اهل كرم، فنبدا باللي خسران يتكلم ويقول اللي هو عايزه. انت كسبت، ابدا انت عشان انت متصدر دلوقتي. بالظبط، خلينا يا عم عشان انت المتصدر فعلا. ابدا قول لي فعلا، قول لنا يعني، قول للناس برضو ايه اللي حصل. طيب بص، الزمالك دخل الماتش ده ومعاه كل حاجه في صالحه. تمام، انت مركز اول، انت عندك استقرار فني، انت لعيبتك كلها جديده بيحبوا بعض، لما يروحوا قاعده كل ماتش للجمهور، كل حاجه الروح عندك، كل حاجه في صالحك، الجمهور داعم لغايه اخر نقطه. تمام، ابتديت الماتش تمام وانت الاهلي اعلى كواليتي بس فنيا مش اعلى منه. المهم انت داخل الماتش تمام، المفروض انت اعلى من الاهلي على الاقل نفسيا وعن مستقر ومش عارف ايه، وعندك كل حاجه بس كواليتي اقل شويه. تمام، الظروف ساعدتك، انت دخلت الماتش اول 10 دقائق مضيع انفرادين وكملنا، بعد كده ربنا رزقك بضربه جزاء وضاعت واتعادت وجت وكملنا 30 دقيقه انت متقدم 1-0. كان المفروض تخلص 30 دقيقه متقدم 1 أو 2 أو 3، ده الطبيعي. تمام، في ظل اللي حصل في الماتش يعني. تمام، بعد 30 دقيقه لغايه الدقيقه 90، من ال 30 لل 90 انت راكن كل ورا، فرقتك كلها في ضربه الجزاء، في منطقه الجزاء. انا اسف، الفرقه كلها راجعه ورا بطريقه غريبه جدا، مش يعني طريقه مش معتاده. الزمالك عنده طريقتين للخروج بالكوره، يا اما بيستحوذ ويطلع بالكوره بالرجل، يا اما بيلعب على اولاد الدباغ، مش على اي حد، على اولاد الدباغ مره واحده يعني دايركت. تمام، اللي حصل لا ده ولا حصل ده، انت عرفت تطلع بالكوره بالرجل. تمام، وحظك ان اولاد الدباغ اتصاب، فانت الماتش خلص امتى؟ مع نزول 12 منسي. للدرجه دي انت شايف نزول 12 منسي اثرت فعلا؟ انت ما بتطلعش بالكوره، انت الاستحواذ الشوط الاول 70 للاهلي 30 للزمالك، فانت ما فيش كورتين بتعملهم عشان تروح على الاهلي. الكوره الوحيده اللي عملتها رحت يوم فرد او ضيعت بخ في ثاني دقيقه ولا ثالث دقيقه، فانت بقيت الماتش كله ما انتش عارف تطلع بالكوره، مفيش اللي على طول. مروان عطيه يعني كان فارق من كل حاجه، وكوكا الباك ليفت كان دايس على الجزيره واخده في الشراب يعني، ما سماش عليه اي كوره حتى لو بيفاول على فكره. هو مش قاطع تكتيك ولا قاطع اي حاجه ولا مراقبه، بس هو داخل معاه خوفك يعني ضرب مشروع زي ما بيقولوا، 5-6 فاولات الواد ما شمش كوره بعديها. فالمدرب بقى بيعمل ايه؟ المدرب من اول الماتش لاخره هو نفس السيناريو حطه، احنا هننزل ندافع وطلعنا ما طلعناش احنا قاعدين ورا. طب انت ربنا كرمك وساعدك وجبت جول بالظبط نفس الطريقه ورا. بدا الشوط الثاني، طب انت عايز تدافع ب 45 دقيقه الثانيين، حلها ايه؟ انت هتدافع بعبد الله السعيد وناصر ماهر ودونجا. عبد الله السعيد 40 سنه، ناصر ماهر بدا الشوط الثاني تايه حرفيا، مفيش باصه بيعملها خارجه صح. فالاثنين دول كان المفروض يخرجوا من اول 5 دقائق او 10 دقائق في الشوط الثاني، انت مكمل بيه لغايه ما لبست جول، وحظك ان انت لبست الجولين في 5 دقائق، فانت مش عارف ترد، خلصت خلاص. انت اللعيبه كلها واقعه، اللعيبه كلها ورا، ما عندكش حد. الاثنين اللاعبين اللي ما لهمش في الزمالك عمر جابر ناحيه اليمين وبنتاج له ضربه الجزاء ناحيه الشمال. بنتاج ناحيه الشمال ما شممش اي حد كوره مهما لعب عليه بن شرقي، طاهر اللي بقى في الاول، ولو جه الناحيه الثانيه مفيش حد عدى منه، ما حصلتش باستثناء ضربه الجزاء. الناحيه الثانيه عندك عمر جابر كان قايم بواجباته الدفاعيه عاليه جدا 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 مع تريزيجيه، وخلي بالك هو اصعب لعيب تريزيجيه عشان لعيب فرق اصعب لعيب. زيد على كل ده بقى ان انت لعيبه الاهلي بيلعب عندك من غير مدرب. انا بالنسبه لي الاهلي من غير خطه ومن غير مدرب ومن غير اي حاجه بيلعب اللعيبه بتاعته زي ما انت قلت قبل كده. ماشي، انت عندك لا تريزيجيه عمل حاجه، ولا محمد شريف عمل حاجه، ولا طاهر عمل حاجه، ولا نص ملعب عندك بن رمضان عمل حاجه.
الاربعه دول اللي هم الفتاكين مفيش واحد فيهم عمل اي حاجه خالص. وانت الاهلي كان بيميزه النص اللي قدام، اما انت النص اللي قدام عندك مفيش كره تقدر تذكرها خطيره للاهلي حصلت في الشوط الاولاني مثلا، ولا كره في العارضه ولا انفراد ولا اي حاجه. فلعيبه الاهلي تايهه بس ضاغطين، اللعيبه نازله تايهه بس عندك الاهلي يعني ضاغط بست سبع لعيبه عليك. انت لو عملت هجمه مرتده منظمه واحده هتعرف تكسر الخطوط دي كلها زي ما حصل بتاع وداد الدباغ في اول دقيقه، ما كررتش تاني طول الماتش. بس انا عايز اسالك سؤال يا مارك، انت دلوقتي انا واخد بالي انت اللوم الاساسي بالنسبه لك بتلوم مين؟ مدرب طبعا 100%. هل بقى انا عايز 100% مدرب طبعا ولا 70 في جزء على اللعيبه؟ 100% مدرب. هو مين اللي مخلي اللعيبه كلها تبقى ورا؟ وده اكيد مش اللعيبه كلها سرحانه. اللعيبه بتاعت الزمالك الفتره اللي احنا فيها دلوقتي عشان انا دي بحسها يعني الكواليتي بتاع اللعيبه نفسها ال 11 لعيب في الملعب، هل الكواليتي حلوه؟ يعني انا مين عندك في الزمالك لعيب دولي مثلا؟ مفيش غير دونجا تقريبا، مفيش حد بيلعب، مفيش كواليتي لعيب دولي عندك. فاصلا كواليتي الفريق انا نفسها مش حلوه يعني. هو صعب نجيب، انا حاسك بتلوم المدرب زياده عن اللزوم. يعني المدرب حتى لو اتغير انا يعني بعيد عن النتائج اللي المدرب كان بيعملها في الدوري، النتائج دي انا بحسها خداعه قوي. انت كده داخل ماتش الاهلي انت متصدر الدوري حاسس ان هو لا المستوى بتاعك حتى في الماتشات اللي فاتت كلها بتكسب يا اما بالعافيه يا اما المستوى الفرقه اللي قدامك بتبقى يعني واخده متجرأه عليك جامد. فانا مش حاسس ان الكواليتي بتاع الزمالك الفتره دي حلوه اصلا، يعني السكواد نفسه مش حلو. احنا كان عندنا قال ان السكواد ده كنت بتعرف تكسب الاهلي ايام فيريرا لما جه، لو تفتكر لما اخد دوري بقى واخد كاس، بس ده مش الطبيعي. ده مش الطبيعي. بس انت عملت ايه؟ كان في فكر بيتطبق لما كان في بدايه امام عاشور، بدايه حسام عبد المجيد، بدايه سيد نيمار، الثلاثه دول ما كانش يعني كانوا مغمورين تمام. من فيريرا عمل من القماشه دي لا انا هنزل وكسب الاهلي عادي جدا. نفس المشكله دي موجوده في الاهلي دلوقتي، ما هو الاهلي يعتبر بيلعب من غير مدرب برضه. بيلعب من غير مدرب. انت انهي اصعب عندك؟ ان انت تبقى من غير مدرب وهتجيب مدرب والفرقه تبقى حلوه وهيبقى ما عندكش فريق تمام وعندك مدرب كويس. انا بالنسبه لي الاسهل ان الاهلي فيه، الاهلي معاه تيم قوي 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 بس ما فيش مدرب. بس انا هعرف اجيب مدرب. ده اللي بتكلم فيه بقى. الماتش ده كان ماتش لعيبه في الاول الاساس، يعني كان فرق كواليتي ما بين الاهلي وبين الزمالك، ما بين لعيبه الاهلي وبين لعيبه الزمالك. هنبص على الناحيه دي زي ما انت قلت ما فيش غير لاعب او اثنين بالعافيه في الزمالك ممكن يلعبوا لعيبه دوليه اصلا، ممكن يلعبوا مع المنتخب بتاعهم. لكن تيجي تبص على الاهلي كله بيلعب دولي، اغلبيته 90% بيلعب دولي، حتى اللي مصاب منه المصابين اتقل من الناس اللي بيلعبوا والاحتياط اتقل من اللي الاساسي. بس هو خلي بالك يا حبيبي برضه الناس كانت شايفه ان الزمالك مش عشان كواليتي او متصدر او كده، عشان الحاله. يعني هي حاله الاهلي الفتره اللي فاتت وحاله الزمالك حتى لو لعيبه الزمالك كواليتي اقل من لعيبه الاهلي، ده كله عارف مش محتاج اصلا تقول. بس الفتره اللي فاتت حاله لعيبه الزمالك اعلى بكتير كحاله مش كواليتي، اعلى بكتير من الحاله اللي فيها الاهلي. بس هل حاله الاهلي كانت سيئه قوي؟ دي الفكره بقى كلها. الماتش الاهلي والزمالك دايما ماتش لعيبه، ماتش لعيبه رقم واحد. اي نعم طبعا التكتيك مهم والتدريب، لان انا برضو مقتنع مع كلام مارك ان اللي خسر الزمالك فيريرا برضو 100%. ودي مش اول مره بقى تحصل، ده ماتشات كتير. ماتش وادي دجله حصل نفس الموضوع بالظبط، انت كسبان 1-0 اول 10 دقائق انت كسبان جول لناصر ماهر تمام، فخلاص برضو اخر نص ساعه دخل فيك جولين شكرا. نفس كلام الجون، انت جايب جول في اول الماتش جه برضو في اخر 10 دقائق برضو الجونه من نفس. فهي لا دي كده ده شيء. عارف لو مره اقول لك مثلا توهان لعيبه، بس الثلاث مرات الماتشات اللي حصل فيهم لا انا بالنسبه لي ماتش الاهلي طبعا بص حتى شكرا عماد النحاس جدا، بس لازم مدرب، لازم مدرب. امبارح ما كانش فيه تكتيك ما كانش فيه، بس انا شفت الروح اللي انا عايزها. تريزيجيه مثلا ممكن يكون في حاجات كتير مؤثر فيها، بس امبارح تريزيجيه في كل حته في الملعب، يروح يعمل ثلاثيات مع مروان عطيه وبن شرقي، يروح الناحيه الثانيه لبن رمضان، يروح برده لطاهر. تريزيجيه كان بيلعب بروح كبيره جدا جدا. اللعيبه كلها من الشناوي برده لازم اتكلم عليه بصراحه. الكوره بتاعت اول الماتش بتاعت عدي الدباغ دي طلع على طول قفل الزاويه، هو عدي لسه بيستلم فجاه هو لقى الشناوي في وشه، انا لقيت الشناوي في وشه. دي صراحه كوره تفرق جدا جدا. على فكره عايز اقول نقطه برده، كوره ناصر ماهر انا شايف الشناوي تصرف كويس جدا. هي فيها ريسك عالي ان الشناوي توقع قبل ما يشوط ان هو هيرميها في البعيده. ناصر ماهر لو كان حطها في الدقيقه خلاص، بس كده كان هيطلع، كان الشناوي هيطلع. لا هو ناصر ماهر حطها ار2 خلاص. الفينيشين كان وحش بس يعني بس انا بقول لك انا بالنسبه لي شايف الشناوي كمان ضربه الجزاء الاولى. ضربه الجزاء الاولى طبعا ان لو بص انا مقتنع ان لو حكم تحكيم مصر عمره كان هيعيد ضربه الجزاء دي 100%. قانونا هي صح تتعاد قانونا، بس للاسف ما بتطبقش في مصر. بس عادي مفيش اي مشكله. بس خدت بالك في الاعاده يعني هو بيشوط ضربه الجزاء اللعيبه كلها مش الاهلي بس على فكره، اللعيبه اقرب من الكره اللي بس انا حاطط نفس مكان اللعيبه. لو انا مكان محمد هاني مثلا ابراهيم يتحركوا بس ضربه الجزاء بتتشاط
شفت مثلا عمر جابر وناصر ماهر جاي هسيبهم؟ لا طبعا كده عندي مش هركز لا يا بتلاقي نفسك بالظبط. انا لقيت 2 خلاص هيجروا بس. فانا بالنسبه لي عمل اللي عليه الشناوي بصراحه. سيب رامي ضربتين. الشناوي كان دايما عنده مشكله في الكور العاليه. اي كره عاليه اللي تطلع امبارح كل الكور العاليه اللي طلع هو طلع فيها صح ومسكها صح. دي حقيقه. نيجي بس فنرجع للموضوع. انا الاهلي بالنسبه لي شايف ان كانت فيه شخصيه لعيبه. انا داخل اول 10 دقائق طبعا اول 10 دقائق الموضوع كان صعب. الزمالك ما اعتقدش ممكن الاهلي ما كانش متوقع ان ده يحصل. بعد كده بعد 10 دقائق خلاص انت مسكت الكوره. انت عارف يعني ايه ماتش كوره ما فيهوش ولا كورنر؟ الزمالك ملوش ولا ركنيه. الاحصائيات بتقول لك كمان الاهلي عامل 450 باص، الزمالك عامل كام؟ 230. فرق اكتر من 220 باص. هو خلاص انت الزمالك ايوه هو الزمالك ساب لك الاستحواذ برضه بالظبط. يعني هل ده قوه الاهلي؟ هل دي من قوه الاهلي ولا مش من قوه الاهلي بس؟ خلاص هو الاهلي حتى بالكواليتي يعني اعلى كواليتي موجود بالنسبه لي فيه. بص انا زي ما قلت لك هي الروح. انا بالنسبه لي كانت طاغيه على الماتش. الروح فرق كوكا بس انت قدامك بقى سايبه لك الكوره الماتش كله يعني مستسلمه. هي جابت الجون ورجع تمام ماشي ده طبيعي خلاص. هم مفيش خطوره خلي بالك. ايوه لا مفيش خطوره عشان انت مش في حالتك. ايوه عشان انا مش في حالتي. انا في حالتي 100% كان في خطوره اكتر من كده بالظبط. فالاهلي عشان كده بقول لك استحواذ بس مفيش خطوره. عشان كده بقول لك ان الاهلي كسب بالنسبه لي كروح لعيبه. كوكا مثلا النقطه اللي انت اتكلمت فيها هو خوان بزير ايه خطورته؟ خوان بزير لما استلم الكره ويلف. خوان بزير ما لفش مع كوكا. لف في مره واحده بس اللي راح بيها وعمل الكره لعدي الدباغ. انما هو عمره ما لف. ده الكاونتر اتاك الوحيد اللي اتعمل بالظبط. كوكا كل ما الكره تيجي في ظهر المدافع طق طق يركب طق اركب فوقيه على طول ما فيهاش مش هخليك تلف. دي حقيقه. دي خلاص. هو حتى ياسر ابراهيمي في اول كوره لو شفت في العاده اللي ضاعت من عدي الدباغ راح لكوكا قال له في ظهره على طول. وبعد كده عاتب مروان عطيه قال له كنت عملت فاول مع بزيره. فدي كانت الصراحه حاجه حلوه جدا. هاني على عكس المعتاد ودي حاجه مش مصدق نفسي ان انا بقولها. انا عمل ماتش كويس لان هيبقى الصراحه صح. لا مش ما كانش بيلعب عليه حد. مش ممكن انا بص انا بتكلم على اللي حصل قدام الماتش. طبعا ادم كايد كان جميل الصراحه. ده كان اللاعب رقم 12 بتاع. لا يصلح ان يكون وينج ولا يصلح ان ادم كايد حبيبي الصراحه حقيقي. واتاثر جدا هو يعني لازم يتحرك. كان لازم يمشي مكانه. ف ده وجهه نظر يعني في الزمالك. عايز تقول حاجه عن الاهلي تاني؟ شايف ان الفوز مهم جدا جدا للاهلي. لو كنا خسرنا كان هيدخلنا في مود مش حلو خالص. سكت بقى الكلام. كان في كلام كتير قوي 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 متنطور على الاهلي. اي حد بيتكلم كان فيه. شايف ان الفوز ده هيريحك. مهم جدا ماتش كهرباء الاسماعيليه بتاع يوم الاحد عشان تدخل بقى التوقف رايق. تعرف تجيب مدرب كويس. الاوضه عندك هتهدى. اوضه اللبس هتهدى. كان في ضغط كبير قوي قوي على اللعيبه. شايف ان شاء الله الفتره اللي جايه باذن الله لعيبه الاهلي لان دايما انا واثق في اللعيبه وفي روح الاهلي. فان شاء الله يعني الماتشات اللي جايه الوضع هيتحسن اكتر بكتير يعني. ده اللي كنت بكلمك فيه بقى مارك ان هو الفرصه دي كان جاي للزمالك على طبق من ذهب. اللي هو خش يكسب الماتش ده موت زياده الاهلي. مش فكره موته اللي هو موته الاهلي هيرجع بس لا انت تبقى داخل التوقف الدولي خسران من الزمالك. الفرق وسع. لسه بتفكر في المدرب اللي هتجيبه. المدربين برضو اللي موجودين في الساحه مش كتير يعني مفيش اسماء دلوقتي فاضيه كتير من الاسماء اللي احنا نعرفها. فدي كانت فرصه الزمالك ان انا انزل اهاجم لان انا كده لو دفعت هخسر. فمش فارقه اهاجم وما اخافش. هو بص هو انا ضد ان هو ينزل الاهلي يهاجم. هو مش يهاجم لان كواليتي اللعبه مختلفه تماما عن كواليتي الاهلي. الاهلي كده هيخرج بالكوره دي معروفه. الزمالك ما ينزلش مندفع عشان ابقى احبس الاهلي قدام. انا هتضرب كده انا هتضرب. عندي تريزيجيه محمد شريف بيعرفوا يضربوا الفرقه. دي عمرها ما عمري ما هنزل اضغط الاهلي. لكن انا استغل الميس باس بتاع الاهلي واعمل كاونتر اتاك. ده اللي المفروض الزمالك يعمله. هلعب متوازن شويه ما بقاش بلوك. لا طبعا الفرقه متراجعه بطريقه. انا عمري ما شفت في السبع ماتشات اللي الزمالك لعبهم عمرهم ما كانوا بيدافعوا بالطريقه دي. خالص. حتى لو الفرقه اقل شويه بس لعبنا المصري ولعبنا الاسماعيلي ولعبنا مودرن. مفيش حد بيدافع بالطريقه دي خالص. ده حقيقي. الموضوع كان بعدين عندك التغييرات اتاخرت جدا جدا جدا. عايز تبدا الشوط الثاني تدافع اسحب عبد الله السعيد اسحب ناصر ماهر. لكن تفضل بيه مدافع 45 دقيقه ده مستحيل. هتلبس جون كده يعني. انت اصلا بادئ الماتش الاهلي عنده غيابات تخليك فريق. ما عندوش زيزو ما عندوش امام عاشور يعني ما عندوش جولشار. عنده لعيبه يعني انت تنزل نازل مستريح قوي. ليه نازل مضغوط ونازل قافل نفسك ورا ونازل متوتر؟ ده كان اسهل ماتش للزمالك ان هو يكسب فيه الاهلي. بس المدرب كان له وجهه نظر مختلفه تماما ودي غلط بصراحه. في بقى حاجه لازم بص انا لازم اتكلم عليه مش هقدر. حسين الشحات انت شفته. انا اول امبارح كنت بقول لكم ايه. حسين الشحات انا بحبه من زمان وشايف انه من اكتر اللعيبه اللي مظلومه في الاهلي اعلاميا والضغط عليه. حسين الشحات لعيب مش طبيعي يا جماعه. وامبارح قبل حسين الشحات ما ينزل
لا بيحصل عليه ضغط كبير قوي. او انا شايف ان الصراحه حسين الشحات من احسن اللعيبه. انا بالنسبه لي حسين الشحات هو نجم الجيل ده من 2019، الجيل اللي خد الاربع بطولات افريقيا. حسين الشحات هو نجم واكتر لاعب جايب اجوان، اكتر لاعب جايب اسيستات، اكتر لاعب بيظهر في الماتشات الكبيره. شوف اي ماتش كبير في نهائي افريقيا، خلاص انا القرن الكره اللي ضاعت بتاعت العرض يعني، بس اي ماتش حسين الشحات موجود. امبارح قبل حسين الشحات ما ينزل انت لعبت كميه كور عرضيه مش ممكن. حسام عبد المجيد يطلع حسين الشحات الوحيد اللي ما فيش معاه الكلام ده. وفي ميزه مش طبيعيه بقى واكيد كل الناس عارفاها، حسين الشحات بيلعب بساط بتقطع الخطوط بطريقه مش طبيعيه. الكره بتاعت امبارح دي الكره معاه هو عارف ان شريف واقف هنا على طول. ما فيش لعيب في الاهلي من الموجودين هيعمل البساطه دي. اي حد كان هيلعبها لهاني يعرض، انما لا الشحات على طول راح بصاها. تفتكر مع موسيماني كان بيرسي تاو والشحات برضه هم اللي بيقولوا بالدور ده بالظبط على طول ببصايه واحده على طول. هي بصايه بتقطع حاجات كتير. الماتش اللي فات على فكره اول ما نزل اخر ماتش برضه نفس الكلام. ماتش الحاجات حلو كواليتي حلو، لا كواليتي مش طبيعيه. مش احسن. انا يعني اختلف معاك في النقطه دي. لا نجم لا احسن من شوف في الاخر من اول 2019 2018 احسن. لا مش معتمد على حد يعني. لا طبعا دي ميس الاهلي كامل هو دي ميس الاهلي، بس الشحات كان مؤثر جدا ماتشات كتير قوي يعني. فامبارح نزل تلت ساعه وكان لازم مركز. نزل طبعا في ماتشات كتير حسين الشحات باش مركز، انا مش بقول، بس امبارح هو عمل الصح 100%. ضربه الجزاء الكره برده بعيده راح حط رمى جسمه. لعيب ذكي، لعيب ما بيخافش من الماتشات الكبيره. ضربتين جزاء شبه بعض قوي كمان، ما بيخافش من الماتشات الكبيره. حسين الشحات في الماتشات الكبيره ما بيخافش. انا هلعب وهعمل كمافينجا احاول ارقص اخد منه ضربه جزاء. ده طبيعي ان انت بتلعب في الاهلي، ده طبيعي ان انت تنزل اي ماتش مش خايف يعني. بس لا بس في لعيبه حبيب بتفرق معاها الاحصائيات. انا هستلم واباصي، انا ليا باصات كذا، لا روح رقص واحده اتقطعت حاول تاني وتالت. احنا انت وينج، انت بتحاول تعمل حاجه مختلفه. انما هستلم الباص اروح استلم الكوره اروح مديها للباك اروح مرجعها للنص، لا. فهو الماتش امبارح كان ماتش لعيبه، كان مهم جدا للنفسيات والمعنويات. هو ماتش معنوي اكتر بكتير منه حاجه، لانه في الاول في ماتش 3 نقط بس كان فارق جدا مع الاهلي يعني بصراحه. سؤال ليكم انتوا الاثنين بقى، شايفين الحكم امبارح كان تديله كام من 10؟ الحكم لا 10 من 10. انا بالنسبه لي كان تحفه. كوره واحده بس ممكن ما كانش فيه خلاف يعني على الحكم. الحكم هادي جدا، قراراته صارمه ومفيش حد بيجي يكلمه جدا. هو هادي جدا في كل حاجه بالظبط. حتى لما راح للفار رجع لغى ما فيش ضربه جزاء. يا جماعه كمل. هادي في كل قراراته وواثق من نفسه جدا وذكي جدا على فكره. شفت حد خد باله في اول الماتش هو نادى تريزيجيه ليه مع الشناوي في القرعه دي شفتها؟ لا في القصه ده جاب الشناوي وعمر جابر نادى تريزيجيه. سال الشناوي مين الكابتن الثاني؟ قال له تريزيجيه. راح تريزيجيه ناداه. ليه بقى؟ لو كره في ناحيه الزمالك، هو دلوقتي القانون الجديد انت لازم تجيب الكابتن والكابتن في لعب، اكيد مش هجيب الشناوي من الجول يتكلم معاه لحد يبقى تريزيجيه بالظبط. حتى عمر جابر بس اللي هيتكلم. على فكره مش كل الحكام في مصر تعمل كده، هو خلاص بيجيب الشناوي ولا لا يعملوا كده الحكم على طول. بص لا يمكن كره واحده بس لما شفتها في الاعاده ضربه الجزاء اللي اتحسبها للاهلي وفجاه اتلغت اللي بتاعت الهند. هي كده مش ضربه جزاء وكل حاجه، بس هي كره كورنر اللي تدي اسقاط. بس انا شفت العاده هو تقريبا صفر قبل الكره ما تطلع كورنر، عشان كده عمل اسقاط. انما غريبه جدا بصراحه هي كورنر، بس هي حصلت قبل كده كذا مره مع الاهلي برضو مش ماتش الزمالك كانت كورنر والحكم ما حسبهاش. غريبه جدا يعني. لا ما هو كده بيرجع للنقطه اللي حصل عندها. لا ما هو انا بقى رجعت شفت بس لما قعدت اسيرش كده ما فيش استمراريه. لا ما فيش استمراريه عشان عارف لو بيقول لك لو حكم صفر بعد الكره ما اتلعب، بعد ما الكره طلعت كورنر بتكمل الكورنر. بس عايز كمان بالصفاره، ما هو ادى الصفاره قبل الكورنر. ما تقنعنيش يا دوما كده مفيش استمراريه في ضربه الجزاء. ما ضربه جزاء مش فاول، عارف لو فاول ماشي او حاجه ليها فيها طرد فيها حاجه انذار، لكن ضربه جزاء ما فيش استمراريه ما اظنش يعني قوي. بس انما غير لا بصراحه زي ما عمر كان بس دي حاجه غريبه قوي. هو هادي الاهلي والزمالك الاثنين طالعين هادي بالنسبه لهم حاجه كويسه من فتره كبيره. وبعدين مش اي حد يقدر ضربه الجزاء ولعيبه دخلت دي عمرها ما بتحصلش خالص ان ضربه جزاء عشان 2 لعيبه دخلوا. ده احنا نص الفرقه بيخشوا قبل ماتشات وصباح. لا هو مشكلته كانت في لعيبه الاهلي بالذات علشان ردة الكوره، عشان ردة الكوره من الحارس اقرب من اللي بيشوط الكوره اصلا. دي حقيقه انت لو خدت بالك وهو بيشوط هم تقريبا كانوا معاه في نفس اللاين، كانوا قريبين جدا يعني. وفي ميزه كمان هو كان مدي شويه مساحات للالتحامات. اي حكم مصري بالظبط مع اي كوره انذار. يعني مثلا انا متاكد كوكا لو في ماتش لو حكم مصري ده هيديله انذار في الرابع. اخوان بيزارو قال له ده 4 مرات بالظبط. بس هي مش بكترها يا حبيبي. هو انا لو لمستك 20 مره فنطرد هي وشها بالخطوره، فانا ما عملتش عليك حاجه. فده كان حكم. بص الحوارات دي، لان لو حكم مصري 100% كان طلع كوكا
انذار من تاني او ثالث مره. هيلبش فده- بالك انذار، إيه؟ هيلبش كوكا لو لبس انذار بالظبط هيخليني خمسة. متوتر انا. بالظبط. انما خلاص هو حكم بيديك مساحات. كره مثلا على فكره الكره اللي جه منها الانفراد بتاع بيزاي برضو دونجا دخل جامد على تريزيجيه، بس هو ادى مساحه للعب دي الصراحه بحبها قوي في الحكام يعني. طيب خليني اقول لك يا مارك حاجه واسالك سؤال. انت شايف ايه الاصح للزمالك دلوقتي؟ الزمالك المفروض يعمل ايه في الفتره اللي جايه دي؟ ايه اللي انت محتاجه في نادي الزمالك علشان انت اصلا عندك امل ان الزمالك ممكن ياخد الدوري او ينافس عليه السنه دي؟ طبعا بالتشكيل بالمدرب اللي موجود بكل حاجه يعني. ايوه. انا اعتبر نفسي ان انا خسرت ماتشين الاهلي بتوع الدوري عادي. الاهلي سيبك ماتش وماتشين بيراميدز عادي. وماتشين وادي دجله او ماتشين دول ما انت متعادل مع لا السنه الجايه ما انت متعادل مع مودر ومتعادل مع يمكن متعادل مع فرق وخسران من ما انت ممكن يا حبيبي ده مش طبيعتي. لا بس طبيعتي حبيبي انا اتعادل. مين قال لك؟ مش طبيعتي انا عندي حاله بس انا حالتي يعني حاله؟ لا مش بتكلم عن النتائج اللي عندي فاتت. حاله انسانيه بس. لا طبعا لا طبعا. انا مش بتكلم عن النتائج اللي فاتت. انت عارف ان الاهلي كده كده بعد التوقف الدولي بالمدرب الجديد بالكواليتي اللي موجوده اوكي هيكمل وينافس ويبقى هينافس لا على مين كل قال؟ البطولات اللي مين عنده. قال؟ مين قال؟ ما ريبيرو كان مدرب جديد وقبل كاس العالم وطلع من كاس العالم ما عملش حاجه وبدا الدوري ما عملش اي حاجه ما كانش كاس العالم بالدوري المصري برضه. ده بدا الدوري سيبك من كاس العالم كان ريبيرو ما لعبش كاس العالم. بدا الدوري المدرب جديد بفضل اعداد بتاعه المدرب نفسها بلعيبه هو اختارها. فترة عمل ايه في الدوري؟ ولا اي حاجه خالص. ما هو مركز ثامن ساب الاهلي مركز ثامن او تاسع. بس المدرب مش كويس. انت على فكره انت هتجيب مدرب اجنبي جبره على اللعيبه دي وطالب منه انت تكسب كل ماتش. هو انت حاسسني هجيبه على قوي انا بس هو احسن لعيب قصدي جبره على اللعيبه دي يبقى مدرب بصراحه مش قصدي اللي احسن لعيب في كل حته. مش قصدي كده مش قصدي كده. فاهم قصدك. الكواليتي دي انت هتلعب بيها كده حتى لو هي قماشه عاليه انت هتلعب باللعيبه دي. فاهم؟ ممكن يقول لك انا مش عايز بن شرقي وتريزيجيه ومش عايز ثلاثه في الوينج رايت. ليه ثلاثه وينج رايت؟ ما هات لي مدافعين. ممكن يقول لك انا عايز لازم كل مدرب عايز حد بدل محمد هاني بالظبط. فاهم؟ فانت عايزين حد مش هتعرف توفر له الكلام ده. لكن انت جاي لك مدرب هيلعب بالقماشه اللي معاك دي بس فارس مش قليله مش يعني. تحفه اديك 80 90% بس في 20% لا ممكن ما يكملش ممكن ما يبقاش تمام. ممكن تيجي مدرب يطلع اي كلام زي ريبيرو. انت ليه توقعت المدرب اللي جاي ده هيبقى هيمسك الدنيا؟ بكلمك بقول لك اللي المفروض الاهلي لو جاب مدرب كويس هيعرف يشغل القماشه اللي معاه هيشغل الكواليتي. الزمالك بقى هل هو بالنسبه لك انت شايف ان اللعيبه اللي معاه دي بمدرب كويس خلينا نقول يعرف المدرب ينافس فيها على كل البطولات اللعيبه اللي معاه دي لازم تدعيمات في يناير كده كده. عندك مراكز كارثه. وده اللي بقول لك بقى الزمالك محتاج ايه بالظبط. عندك مراكز كارثه. عندك وينج رايت احنا بعد مصطفى شلبي جه لنا واد بيرقص منزل شورت اسمه شيكو بنزا فلازم الماتش يا عيني جاب جول من غير ما يبص كده فقاعد عليها لغايه دلوقتي نزلها ستوري في بلده ومتصيط عليها يعني. عندك يبقى البديل بتاعه ادم كايت لما كان ادم كايت امبارح طبعا كان لازم. ما هو تأديب يعني انا رقصتين ثلاثه كده يهبل الدنيا وبتاع يلطشوا في بعض بالظبط. لكن لا انت عندك لازم تدعيمات لازم وينج رايت الناحيه الثانيه لازم انت في حاجات ولازم حد مع يعني سيف الجزيري ما لعبتوش او هتبيعه او موقفه بيعه وهات حد ثاني افريقي. انت ليه مقعد افريقيا ورا ما تلعبوش اصلا؟ عندك صلاح مصدق وعندك سيف الجزيري انا ما نزلوش اثنين واحد مغربي واحد تونسي حطهم في القايمه اجانب وانت ما بتلعبهمش. واحد بره القايمه خالص الجزيري ده بره القايمه. طب بيعه سوقه وبيعه وديه اي حته. صلاح مصدق ده مش هتلعبه وبيعه برده. ما انت جبت محمد اسماعيل وعندك حسام عبد المجيد وعندك الونش عندك ثلاث سيرد باكات خلاص بيعوا يا عم. يبقى الخلاصه بقى نفس الكلام اللي كنت بكلمك فيه ان الاهلي الزمالك قصدي محتاج تدعيمات كده طبعا مش هيعرف ينافس طبعا 100% مش مشكله مدرب بس 100% لا طبعا محتاج تدعيمات. خد بالك الدوري ده برضه بقى قوي دلوقتي وبيراميدز يعني عايزين نبارك لهم برضه على المكاسب اللي بيعملوها. بارك لهم انتوا يا جماعه. بارك يا بابا ما تحبهمش ليه يعني ايه شلتك مع بيراميدز؟ لا بارك لهم فرقه كويسه بارك لا كمشروع يعني سيبك من الطموح مشروع بجد والله كويس دي مش حاسسها. لا هو مشروع ناجح ومش كويس. كويس جدا ناجح مبروك. ما ناجح فلوس ده انت اللي تتكلم بقى. شوف هم عملوا ايه انت ما عملتوش. انا ما عملتوش مش واخدين افريقيا. ثانيه بارك عايزك عشان هو ايه بيتكلم من جواه فاهم لا وضح لي المشروع. انت شايفه المشروع مش ناجح؟ اكيد ناجح بالعكس اكيد ناجح. طب ما بس مع نفسه بقى نجح مع نفسه مش لازم ابارك له. هو انا ليه انت ما بتحبوش ليه طيب؟ جمهوري بقى ابارك له يعني يلا ال 15 20 واحد يباركوا له. بيمثل يعني ايه؟ ما بيمثلش مصر؟ بيمثل مصر طبعا. امال ايه طيب؟ الصراحه في ماتش معاهم مع الاهلي السعودي ده انا كنت بشوف الملخص. لا ما عندهمش لعيبه. الماتش بيتلعب اساسا انا شفته الملخص بعديها.
الصراحه يعني مع اني اهلاوي وكل حاجه، بيراميدز مش الفرقه المفضله قوي بالنسبه لي، بس حرام يعني انت فرقه في الموقع ده بالنتائج اللي انت بتعملها ديت انا من وجهه نظري شايفه مشروع ناجح الصراحه، ونجح في الفتره الاخيره. ناجحه 100%، فرقه ناجحه. لا ده بس اعلاميا مظلوم قوي يعني، الماتش ده طبيعي ولا يعني تخيل الاهلي هو اللي بيلعب الماتش ده مع الاهلي. اعلاميا مظلومين. احنا عندنا المذيعين كلهم بتوع التلفزيون وكل اللي بيطلع على التلفزيون حافظين اسطان بعض، بيقول لك يا جماعه الكوره في مصر زمالك واهلي. دي جمله فاشله جدا، دي افشل جمله انت ممكن تسمعها في اي حته. يعني ايه تخش على دوري تقول للناس والمشاهدين يا جماعه احنا الكوره عندنا في الدوري الاسباني برشلونه وريال مدريد؟ يعني ايه؟ يعني بقيه الفرق تعمل ايه طيب؟ يعني ايه في الدوري الانجليزي تقول لك يا جماعه احنا الكوره عندنا ليفربول مانشستر سيتي ومانشستر يونايتد، والباقي يولع بقى اتحرق مالكش جماهير مالكش اي. يعني ايه الجمله دي؟ لا بس كل مصدق الجمله دي، خلي بالك. بس لا كل دوري بيبقى له ايوه بس انا ما اطلعش اقول يا جماعه الكوره هتفضل طول عمرها في مصر زمالك واهلي. ايوه ما ينفعش تقول تفضل كده طول عمرها، يعني ما ينفعش، بس يعني هي معروفه ان الاهلي والزمالك جماهيريا عندك زمالك واهلي والمحله والاتحاد والمصري والاسماعيلي، عندك مدن. لا بس كده مثلا مثال بسيط اللي انا بشبهه بالدوري المصري من حيث قوه الفرق اللي فيه. يعني انت لو جيت تقول الدوري الاسباني هو برضه بيتمركز حوالين ريال مدريد وبرشلونه، هم دول بينافسوا بعض، واتلتيكو ده الثالث اللي هو شبهه بيراميدز. لكن الفرق اللي تحت كلها نادر ما بتلاقي مثلا اشبيليا بتنافس فرقه قويه جدا، بس بس كل فرقه بتاخد حقوقها اعلاميا. كل فرقه بتاخد حقوقها اعلاميا. احنا عشان بنتفرج على برشلونه وريال مدريد فاحنا ما نعرفش اي حاجه. الدوري الانجليزي عمرك شفت مثلا ان احنا مركزين مع ليفربول ومانشستر سيتي بس؟ والله توتنهام الانجليزي مختلف عشان فيها التوب 6. صعب برضه ماركه تقارن مصر، يعني انت عارف ان انت عندنا بايظه اصلا. بالظبط بايظه يعني هي في الموضوع ده بس في كل حاجه. يعني انا ضد جمله ان احنا نحصر الكوره على زمالك واهلي او اهلي وزمالك. لا ممكن تقول مثلا اهم فرقتين، ليه؟ لان ممكن يكون عندك زي بيراميدز 3-4 مشاريع ثانيه. هتقول برضه يا جماعه والله لا احنا زي الزمالك واهلي. طب ما انت عندك يا عم 4 فرق لا ياخدوا افريقيا. لا انت عارف الصح المفروض هي الكوره في مصر اهلي بس يعني. لا اصل بص انا بره مصر هو ايه اللي مشرف مصر مؤخرا؟ هي مشرف افريقيا. اللي مشرف مصر مين؟ بيراميدز مش كسب الاهلي السعودي لسه. ايه ماشي مره بيراميدز، انما الاهلي لا يا جماعه، يعني الموضوع مختلف تماما. شفت اصلا اللقاء اللي عملوه اون سبورت مع الحكم امبارح؟ انا جاي انا عارف الاهلي، عارف ان الاهلي بيلعب كاس العالم للانديه كتير. ما شفتوش بس لا ما شفتوش. الكاس بيقول لك مين فرقه لابسه ازرق دي؟ انا عندي نقطه بس موضوع اللبس ازرق، معلش ان انا هدخل فيها. انتوا بتلبسوا ازرق ليه؟ ما اعرفش بس ليه بجد ما اعرفش ليه؟ لا ما اعرفش والله. طب ليه فتره بتلبسوا ازرق؟ يعني انا بسال سؤال، يعني ما اعرفش ده سؤال بجد. ما تعرفش تلبسوا ازرق ليه؟ طيب خلاص ماشي خلاص ده سؤال. اصل هو ماتش صح، هو ماتش عايزين يا جماعه هو ماتش يعني انت تلعب الاساسي وانا العب الاحتياطي صح؟ انت الاحتياطي لونك مختلف عني؟ يعني ابيض فابيض. طيب يعني ايه لونك مختلف عني؟ انت شورتك ابيض، انت شورت ازرق. انت هتلبسني على مزاجك. انت هتلبسني على مزاجك. لا والله يعني هل انت مقتنع؟ بص هو الاهلي والزمالك معروف احمر وابيض. اللون انتوا بقالكم فتره كبيره يا جماعه الموضوع، يعني انت مش شايف خالص ان انتوا بتتشائموا والله ابدا والله ابدا. انا ما اعرفش اصلا القصه دي. لا بس انا بسالك يعني. بس انت ليه؟ احنا كده التشاؤم ايه اللي خلاك تقول نقطه تشاؤم الفرق؟ ايه اللي خلاك تسال؟ لا يعني ماتشات الزمالك قبل كده كان فجاه تلاقيه مغير الشورت. بس لا هي الفكره برضه شورت الاهلي ابيض لازم كده مش تلبس شورت ابيض. ده ما اصل بتبقى عرق قوي يعني ابيض على ازرق. طب الاهلي معاكم ما بيلبس شورت اسود عادي يعني. الاهلي ايه؟ الاهلي مع الزمالك لما يبقى في ماتشات افريقيا ايوه بلبس شورت اسود، ما بغيرش اللبس الثاني. ايوه ده قرارك انت. ده في الاخر قرارك. ماشي. انت ما تجيش تقول لي طب ما تلبس. خلاص يا حبيبي قرارك حلو. احنا مش خارجين البسوا الازرق. بعدين انا برضه الاحمر على اسود شياكه، لكن الازرق على الابيض دي بحسها بتبقى وحشه قوي. هو طول عمرنا الاهلي والزمالك احمر ابيض. من زمان كان في اصلا الازرق كان عادي بيغير الشورتات. مره انت تغير الشورت يا عم لبس ازرق ما خسروا في الاخر ما فيش. لا قول له هو بس قول له هو يا عم هو مش انا بقى. هو مين؟ خلاص يا حبيبي ولا اي حاجه. يا عم بنتشائم يا عم البس يا عم بنتشائم يا عم ليك ايه يا عم؟ مش ثلاثه غلط خدتوا. انا بسال بس. لا بس ده مجرد سؤال يعني. برضه نسال الناس برضه يشوفوا لنا يقولوا لنا في الكومنتات. لا ما حدش يقول، مش عايزين كومنتات. اقفل يا عم الكومنتات. حضرتك الزمالكاويه كتير الفتره اللي فاتت دي. الفتره اللي فاتت بس احس ان هم ظهروا. لا يا حبيبي يعني بقالك سنتين مختفي، ما تتكلمش على الدوري المصري بعد اذنك. انت مختفي بقالك كتير. ماشي. لا يا حبيبي الزمالكاويه كتير جدا جدا. حلو يا ربنا يعني واحنا صغيرين ما كانوش بيظهروا قوي يعني. بس لا مين قال لك؟ لا مين قال لك؟ ليه؟ ما انا صغير وطالع من وانا صغير. طب حلو والله كويس. حلو والله يعني. استمر بقى استمر. دي حاجه حلوه. ربنا يقدر لكم كده وتفرحوا بالزمالك. يا رب تكون القعده عجبتكم ونكون ضيوف خفاف عليكم، وان شاء الله استنونا في عادات كتير جايه.
كان معاكم رضوان مارك وحبيبي، مع السلامه. سلام.